أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين
कुरान जिंदाबाद, मकामे कुरान जिंदाबाद, मुकरी जिंदाबाद, कुर्रा जिंदाबाद, मौलाना कारी अब्दुर्रहमान साहब जिंदाबाद। الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله، نعرة تكبير، نعرة تكبير، نعرة تكبير. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما ما
जिंदाबाद जिंदाबाद وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كبيرا وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى तकबीर अज़मत कुरान शान कुरान हजरात तिलावत के इख्तिताम पर इंशाअल्लाह आप देख रहे हैं स्टेज पर फरजंद खतीब एशिया मोहतरम इस्माइल हफीज साहब तशरीफ फरमा है। ये मुबारक घड़ियाँ कोई आदमी भी जाया न करे। तिलावत के इख्तिताम पर इंशाअल्लाह दुआ कराएंगे। तमाम अहबाब दुआ में शमूलियत करें। وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر وبشر
وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. لا والله أكبر. ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
जोर से जिंदाबाद जिंदाबाद اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله